حياكم الله من قطر، تحديدا من سباق سيف الأمير لمسافة 120 كيلومتر بمشاركة دولة قطر والإمارات والبحرين والكويت والسعودية وسلطنة عمان. انطلاقة 59 فارس وفارسة مشاركين في هذا السباق. نحب نذكركم أن في النسخة الأولى كانت نسخة من نصيب دولة الإمارات العربية المتحدة مع الفارس سعيد المهيري من اسطبلات أمارم، والنسخة الثانية كانت كذلك من نصيب دولة الإمارات العربية المتحدة من اسطبلات كذلك أمارم مع الفارس سيف المزروعي. تتوقعون النسخة الثالثة هذه تكون حقنا، يعني ثالثة ثابتة؟ مشاهدينا طبعا في اللوب الأول كانت استبعادات كثيرة، واللوب الثاني كذلك تقريبا يمكن فوق 17 استبعاد كان هذا بس في اللوب الأول. يمكن الأجواء اللي كانت في الصباح الباكر هي اللي أثرت على الاستبعادات هذه، ما نعرف، كثير أسباب تكون فيها طبعا استبعادات الخير، وكذلك حتى اللوب الثاني كانت هناك استبعادات كثيرة. نرى معكم انطلاقة اللوب الثالث بانطلاقة الفارس حمد الكعبي من اسطبلات أمارم، ومن قطر الفارس سلمان فهد الهاجري، وخلفه الفارس حسن الحسن من اسطبلات الخاصة لمملكة البحرين، وخلفهم سعيد المهيري من اسطبلات أمارم. الإمارات وسعيد حميد البلوشي من سلطنة عمان من اسطبلات بركة، وكذلك خلفه سعيد البلوشي من اسطبلات الريف، وخلفهم الفارس سيف المزروعي من اسطبلات أمارم، وسالم ملهوف من اسطبلات M7. انطلاقة فرسان سالم ملهوف وحمد الكعبي وسيف المزروعي بتكون انطلاقة أتوقع فيها أريحية، لأن الملاحقين تقريبا يفصلهم بينهم وبين الملاحقين 7 دقائق أو 8 دقائق. هم تخلصوا من المجموعة اللي كانت معاهم في اللوب الثالث، فرسان قطر وفرسان عمان، فصار المضمار لهم هم بروحهم بس. يعني البساط واضح لثلاثية إماراتية. مشاهدين طبعا الجميع الحين يتجهز وهم على أهبة الاستعداد طبعا للبطولات العالمية، مشاركات دولية للموسم الأوروبي اللي بيبدأ بعد شهر رمضان إن شاء الله. طبعا مثل ما قلنا لكم الموسم على مشارف الانتهاء، والخيول ما شاء الله نشوفها ما زالت بقدر جيد من الجهوزية. الفارس حمد الكعبي وجوده في جميع المراحل هو رأس الحربة، في رأس الحربة من اسطبلات أمارم. طبعا M7 مشارك الفارسين سعيد الخياري وسالم ملهوف، ولكن الفارس سعيد الخياري تم استبعاده في اللوب الثاني لعلها خيرة. طبعا سعيد الخياري ما شاء الله كان وصيف لسالم ملهوف في كأس الحرمين. طبعا الاستبعادات اللي صارت في المرحلة الثالثة استبعاد الفارس سلمان فهد الهاجري من دولة قطر، وكذلك الفارس حسن الحسن من اسطبلات الخاصة في مملكة البحرين، والفارس سعيد المهيري من اسطبلات أمارم، وكذلك سعيد البلوشي وسعيد الحميد البلوشي من اسطبلات بركة وسلطنة عمان. وبقوا في الصدارة فرسان الإمارات سالم ملهوف وسيف المزروعي وحمد الكعبي. طبعا هناك قاب كبير بين الملاحقين، ينعدل على الأصابع 1 2 3 ملاحقين فرسان الإمارات اللي هم في الصدارة، تقريبا 8 دقائق يفصلهم عن المجموعة الثلاثية.
فأكيد بيكونوا في أريحية تامة. أنا مو حابة أتكلم وايد لأن أساساً ما في أكشنات صارت في اللوب الثالث والرابع. الاستبعادات الكثيرة اللي صارت في الأول والثاني عطت جو مختلف. فأنا حاسة أن السيناريو مشاهدتكم للفيديو عدم اختصاصي صراحة. أنا ما حبيت أني أقص المراحل خاصة الثالثة والرابعة، فخليتها كاملة عشان تشوفون أنتم كيف حبكت وحنكت فرساننا. يعني إذا تكلمنا عن التعاون، إذا تكلمنا عن الروح الرياضية في هذا الثلاثي، نشوفها عن طريق فيديو، عن طريق سيناريو. كل مدرب، كل فارس، كل مشاهد يحط السيناريو اللي تشوفه في هذا المشهد الجميل. صحراء، خيل، وفارس، ومدرب، وكرو يتابع. أساساً الموسيقى اللي أو الخلفية اللي مع مشاهد الخيول هي موسيقى الكفاح، موسيقى أن لكل شخص قصة نجاح. يعني هذه الموسيقى أنا استوحيتها وأخذتها من برنامج من الصفر، تتحدث عن شخصيات بدت من الصفر بإرادتها، باستمراريتها، حتى بالأشخاص اللي حولها اللي ثقوا ووثقوا بقدراتها أو بقدراتهم. فلكل حكاية قصة، ولكل فارس خيل ومدرب. مثل ما تشوفون فرساننا في الصدارة، ثلاثية إماراتية. وصول فرسان الإمارات إلى خط النهاية بثلاثية إماراتية، دخول جماعي بخطوة من الفارس سالم ملهوف من اسطبلات M7 على الجواد مبهر، والفارس سيف المزروعي من اسطبلات مرم على الجواد بوليو، والفارس حمد الكعبي من اسطبلات كذلك مرم. نحن على مشارف نهاية موسم. في منطقة الفحص تتغير الأوراق. استبعاد الفارس حمد الكعبي من الصدارة. الفارس حمد الكعبي كفة ووفة، أبدعت في جميع المراحل، لكن لكل فارس كبوة. ومش معناتها أن الفارس ما له نتائج. كل فرسان الإمارات ما شاء الله لهم سجل حافل بالإنجازات، سواء إنجازات محلية أو دولية. نبارك للفارس سالم ملهوف حصوله على سيف الأمير باسطبلات M7، ونبارك كذلك لسيف المزروعي من اسطبلات MRM الفائز بالنسخة السابقة بسيف الأمير. والمركز الثالث جاء من نصيب الفارس عبد الله البعينين من دولة قطر. تم تتويج الفرسان مشاهدين من قبل سعادة الشيخ محمد بن نواف آل ثاني رئيس نادي سباقات القدرة والتحمل في قطر، ومع السيد كذلك أحمد راشد الكعبي نائب المدير العام لنادي دبي للفروسية. سباقات القدرة لم تنتهي. إذا انتهى موسم محلي يبتدأ معاه موسم عالمي. كل الشكر للقائمين والمنظمين على قرية سلين في دولة قطر.
نلقاكم إن شاء الله في سباقات أخرى وتغطيات أخرى. طبعا التغطية هذه كانت بسيطة، ما غطينا فيها اللوب الأول واللوب الثاني لأسباب. حاولنا أن ننقل لكم صورة اللوب الثالث واللوب الرابع بصورة بسيطة، وارجع واقول إن ما في أحداث أو تغييرات صارت أو أشياء تثير الجدل. كان السباق هادي جدا، الفرسان كانوا بأريحية، مثل ما قلت لكم تخلصوا فرسان الإمارات من المجموعة اللي كانت معاهم وبقوا هم في الصدارة. فرسان الإمارات لا يرضون إلا بالمركز الأول، مع فارس العرب صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم الذي لا يرضى إلا بالمركز الأول. فرسان الإمارات لهم بصمتهم الخاصة في المحافل الدولية والخليجية. فارس العرب يريدها دائما أن تكون رقم 1. نترك لكم أحداث السباق والمراحل الثالثة والرابعة، كل فارس وكل مدرب له سيناريو خاص فيه. باستطاعة أي شخص يشاهد هذا الفيديو إنه فعلا يحبك له قصة ويضع له سيناريو خاص. أتمنى الاستمتاع بالمشاهدة، وأرجع أقول لكم نشوفكم على خير إن شاء الله. هذا ما يعتبر تغطية، هذا يعتبر شغف وحب، إني حاولت إني أنقل صورة بسيطة عن المرحلة الأخيرة والمرحلة ما قبل الأخير، كوني كنت متواجدة في الحدث، فما حبيت إن يمر وجودي مرور الكرام، حبيت إن تطلع لي لو بصمة بسيطة. وحب الخيل موجود فينا، سواء موجود في الفارس مع المدرب أو حتى المشاهد، فأنا خلقت مع هذا المجال أو خلقت في هذا المجال، خلقت إني أكون مع الخيل، وين ما يكون الخيل أنا أكون. شغف، حب، ما تعرفون، اللي يكون مع الخيل سبحان الله ما يقدر يفارقه، وهذه أنا ما قدرت أفارقه، ولا أتوقع في أحد من المدربين أو الفرسان يقدرون يتركون هذه الحياة اللي فعلا جمعتهم مع الأصائل.